محمد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله خويا عبد الهادي، هذه غيبة ما تلاقيناش. اه، عندها مده ما تلاقيناش. يا صاحبي خويا، عندنا بزاف ما تلاقيناش، الظروف عبد الهادي. الظروف. الظروف، الله غالب الظروف، معليش، الحمد لله يرحمها ربي. وقال لي كنت مريض مالك، الله يشافيك. آه، الحمد لله الحمد لله، ريحت صاحبي. هيا الحمد لله يا رب العالمين. كش ما تحكي لنا حكايات، كاش des blagues، عندنا بزاف ما سمعناش، عندنا بزاف ما ضحكناش. يا اه والله عندنا بزاف ما ضحكناش. ها بني غلطك، واحدة ولا زوج ولا ثلاثة، احنا من بكري ديرنا نضحكوهم خير من نبكوهم. ايوا. المهم قال لك واحد السيد، قال لك يكذب بزاف، يكذب، القرية كاع على بالهم بلي كذاب. ايا راح للصحراء يخدم، خدم 6 شهور وجا. ايا اصحاب القرية قال لك نسقسوه، حنا على بالنا بلي كذاب بصح نسقسوه، كان يدير دعوه بالصحراء. قالوا ابن عودة كان يدير دعوه بالصحراء، ها هو قال لهم ميته. علاه ميته؟ هم على بالهم بلي كذاب. ها قال لهم ما كان لا شجرة لا حجره. يقولوا من بعد ما فيها والو. قالوا له ها بصح، قال لهم كاينه حاجة شتي هي؟ قال لهم خرجت فيا سبع. قالوا له وكيف درت؟ قال لهم طلعت فوق الشجرة. قال لهم ماشي قلت ما كاش الشجرة؟ قال لهم بالعاني نقصر معكم، خزنت لهم ورا الحجرة. قال لهم ماشي قلت ما كان لا شجرة لا حجره؟ قال لهم بالعاني نقصر معكم، كلاني. مليحة هذه، تاكلاني مليحة. قال لك واحد الشيباني في عمره 80 سنة ومرته في عمرها 70 سنة، قاعد معها في الدار وما توحش البن. قال لها الحاجة كنت روحي لل ferme، عنده ferme بعيد على دارو. قال لها كنت روحي لل ferme اللي تجيبي لنا طاس تاع البن، راني نديرو في القربة تاع المعزه. قالت له يا بني انا الحاجة. ناضت قطعت الطريق وراحت لل ferme، تلاقت مع كلب مكلوب كلاها. اوه. عام كامل وحزن عليها وبناته وولادو وكنينو عام كامل. ومن بعد كيف فات العام رايو عليه ولادو، قال له بوي بزاف عليك، ماما الله يرحمها تزوج. قال لهم والو، لعبوا له في راسو الزوج. جابوا له وحده في عمرها 25 سنة، قال شو هو في عمره 80 سنة. هيا كي جابوها له، كي قعدوا في البيت عشاو هو وبناته وولادو وكناينو، كي حطوا الجبنة تاع الطعام وجاو ياكلوا، قالوا له حبس، ما ناكلوش ابويا حتى نطلبوا الرحمة لامنا. قال لهم الله يرحم اللي كلاها. والله الله يرحم لك. هذه هي تحية الجزائر عبد الهادي، الله يحفظك ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يحفظك محمد.